الأهلي مش مجرد اسم أو شعار، مش بس لون فانيلا يشبه دمنا، مش بس فرحة بكل في لحظة انتصار، ده معنى عايش فينا جوا قلبنا. فرحته من فرحتي، ذكريات عمري معاه، هو سر قوتي اسمه عندي بالحياة. بسم الله، اهلا وسهلا بحضراتكم وحلقه جديده من جمهور الكوره. النهارده حلقه على الشوايه، حلقه سخنه، حلقه كومبو لارج، سوبر كومبو لارج الحقيقه. هندخل في السخن على طول، والسخن يخص النادي الاهلي واللي خلاص بنقول له هارد لك بعد الهزيمه من اتحاد العاصمه الجزائري. هزيمه غير متوقعه بالمره، هزيمة ما كناش نتوقعها، ولا المدير الفني لنادي الاتحاد العاصمة الجزائري كان يتوقع انه هو يجي في يوم يهزم او يتغلب على النادي الاهلي. هارد لك للنادي الاهلي. النهاردة عندنا اخبار النادي الاهلي هتتمثل في 3 محاور. المحور الاول اللي هو التحكيم، جدل كبير جدا جدا عن التحكيم، الحكم الجابوني. هنتكلم عن التحكيم، هنتكلم عن هل التحكيم ظلم النادي الاهلي او ما ظلموش. الحقيقه النادي الاهلي ظلم بين في التحكيم في مباراه الامس. هتيجي تسالني ايه الظلم اللي ظلمه النادي الاهلي في التحكيم امس؟ هو ظلم وحيد، ولكن ظلم كان كفيل ان هو يحصد بطوله للنادي الاهلي، وهو الهدف الذي احرزه محمود عبد المنعم كهربا. هدف صحيح بنسبة 100% في شباك اتحاد العاصمة الجزائري. هنقول انه اتحاد العاصمة فريق ولا هو قوي ولا هو الفريق اللي يتخاف منه، هو فريق متواضع قدر يكسبك بأقل الإمكانيات وبأقل مجهود ممكن، عن طريق ان هو بلمح الذكاء. لمحة ذكاء كسب منك الماتش. كان بيلعب على الهجمات المرتدة، وخلينا نقول كلمة صراحة، الحقيقة انه اتحاد العاصمة الجزائري فريق اثبت انه المباريات الكبيرة ممكن يتألق فيها فرق صغار او فرق لسه ظاهرة. وللحقيقة اتحاد العاصمة الجزائري التقى بالنادي الأهلي قبل تلك المباراة في لقاءين. اللقاء الأول فاز فيه النادي الأهلي، واللقاء الثاني تعادل، وهو النتيجة الأولى الذي كسبها اتحاد العاصمة الجزائري أمام النادي الأهلي، وهي المباراة الأولى التي كسبها اتحاد العاصمة الجزائري أمام النادي الأهلي. ده بما يخص التحكيم. التحكيم ظلم النادي الأهلي، ظلم النادي الأهلي، ظلم النادي الأهلي، ظلم النادي الأهلي. ولكن المحور الثاني اللي احنا جايين نتكلم عليه وهو أسباب خسارة النادي الأهلي. كيف خسر النادي الأهلي بطولة السوبر الأفريقي أمام اتحاد العاصمة الجزائري؟ الحقيقة عجبني مارسيل كولر لما قال امبارح بالمؤتمر الصحفي، قال لك احنا هيكون عندنا رد عنيف امام لاعبينا في تدريبات غدا، وهو الذي حدث فعلا اليوم في تدريبات بعد عودة لاعبي النادي الاهلي من السعودية. مارسيل كولر جلس مع اللعيبة، قال لهم بالحرف الواحد احنا خسرنا الماتش ده بسبب التسرع والتسابق في ضياع الفرص وإهدار الفرص، وهي كمية فرص غير مسبوقة بالمرة أهدرها لاعبو النادي الأهلي، كانت كفيلة إنه تخلي النادي الأهلي يكسب المباراة بكل أريحية وبكل هدوء. تسرع في الأداء الحقيقة، والأول مرة هنتقد لاعب. يوجد بعض اللاعبين داخل أرضية نادي ملعب نادي الأهلي وداخل تشكيلة نادي الأهلي لا تصلح لأن تكون لاعبي في النادي الأهلي.
مش هقول امثله، مش هقول اسامي، ولكن الاسامي واضحه والناس عارفه هي مين. ده بما يخص المحور الثاني. المحور الاخير هو تصريح مارسيل كولر، يقول لك نحن خسرنا المباراه بسبب التسارع في اهدار الفرص وعدم الالتزام بالشغل التكتيكي الخاص بالتعليمات. بصراحه الجملة في نهاية المؤتمر عجبتني شخصيا. قال لك إنه دي هزيمة هتفوقنا، هتخلينا فايقين ونعرف إحنا غلطنا في إيه، ونعرف إنه مفيش مباراة ندخلها وإحنا ضامنين الفوز. مش عشان كسبنا 5 بطولات إحنا ضامنين البطولة اللي داخلينها، لا، إحنا لازم نشتغل ولازم نبذل مجهود علشان نكسب البطولة. ده بالنسبة لتصريحات مارسيل كولر في المؤتمر الصحفي بعد مباراة اتحاد العاصمة الجزائري في السوبر الأفريقي. بعد كده الخبر الأخير بالنسبة للنادي الأهلي وهو أيضا يخص مارسيل كولر. مارسيل كولر لما قعد مع اللعيبة بعد الماتش وبعد المباراة قرر قرار إنه في انتقالات يناير سيكون استغناء عن بعض خدمات اللاعبين داخل بساط النادي الأهلي. أعلن عن بعض الأسماء ومن أمثلتهم طاهر محمد طاهر، محمد فخري اللي لسه ما احناش عارفين هو هيمشي أو لأ، لسه الموضوع مش واضح، الرؤية مش باينة بالنسبة لمحمد فخري. طاهر محمد طاهر، محمد فخري، وفي كلام وهذا ليس خبر وإنما معلومة مبنية على اعتقاد إنه هيكون في إعارة لبعض اللاعبين الشباب مثل كريم الدبيس وغيرهم من اللاعبين. ده بالنسبة بما يخص النادي الأهلي، وده اللي كان معانا النهاردة أخبار النادي الأهلي كاملة. هارد لك للنادي الأهلي، ألف مبروك لاتحاد العاصمة الجزائري، إن شاء الله نشوفكم في حلقة جديدة. شكرا، تصبحوا على خير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.